السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كلشي مزيان. كما كتشوفوا نقدم لكم واحد الوصفه اللي هي عباره على بيتزا سائله كتوجد في دقائق معدوده واقتصاديه بمكونات بساط. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه والمقادير ديال التحضير ديال وصفه اليوم. وانا رجعت لكم البنات باش نقول لكم المقادير ديالنا اليوم، اللي هما عباره على كاس الحليب، نص كاس الزيت ديال الزيتون، كاس ونص ديال الدقيق، بيضه، شويه الملحه، شويه البزار. وبقاو معايا تشوفوا طريقه التحضير البنات. غادي ديال البيتزا ديالنا. العجينه ديالنا اول حاجه كنديرو هي الزيت كما كتشوفوا، والحليب وكنخلطو. الا بغيتو ديروها في مولينكس ممكن انكم ديروها في مولينكس ولا بالطراب الكهربائي حتى هي. نخلطو كيتجانسوا العناصر. ثاني حاجه تنديرو البيض، كنخلطو الخليط. كتجي زوينه. عاد كنديرو الملحه والبزار. وساهله كتوجد هي. انا عطيتكم المقادير ديال بيتزا وحده كبيره. الا بغيتو تضاعفوا المقادير باش ديروا بيتزا زعما مضاعفه بكميه كثيره ممكن تدبروا المقادير وهكذا تكون بيتزا كثيره. سمحوا لي الصوت ديالي ما كيتسمعش مع بحانه. اخر حاجه كنديروا هي الدقيق. كنبقاو نديرو شويه بشويه حيت انا دايره طرب اليدوي. كما كتشوفوا كتكون على هذا الشكل بحال شكل العجين ديال الكيكه، كتجي على هذا الشكل. من بعد ما كملنا الخلط ديالها كما كتشوفوا كتجي سائله بحال هذا الشكل. غادي نخليوها تستراح حيت ما غادي تخمر لينا ما والو، حيت ما فيها لا خميره لا والو. بيد ما نوجدوا المكونات ديال الصلصه ديالنا وباش غادي نزينوا البيتزا. ديالنا دابا غادي ندوزو للمكون التالي اللي هو الصلصه ديال البيتزا. غادي نحضروها دابا. اول حاجه كنشدو مطيشه كما كتشوفوا، كنحكوها مزيان، كنحكوها بالحكاكه رقيقه، كنخليوها طيب شويه كما كتشوفوا. من بعد ما تبدا طيب لينا غادي نديرو لها مطيشه ديال الحك، مطيشه معلبه. دابا غادي نديرو القوام. غنديرو الملحه،
غنديرو الابزار، غنديرو الفلفل الاحمر، غادي نديرو الكمون، ونحركو العناصر ديالنا ونخليو مطيشه طيب كما كتشوفوا. المكون الاخر اللي هو زيت الزيتون، هي كتجي زوينه، كتعطي واحد المذاق في البيتزا ديالي، في البيتزا وفي لاصوص كتعطي فيها واحد المذاق زوين هي والعجينه. صافي كنخليوها طيب فوق العافيه. كتبدا طيب ديك الساعه غادي نزيدو عليها الطماطم مركزه وبقاو معايا. ديالنا هي بدات كطيب كطبخ، غادي نزيدو عليها تقريبا معلقه صغيره ديال طماطم مركزه، تقريبا معلقه ونص باش تجي حلوه. صافي كنحركوها وكنخليوها باش تندمج مع الطماطم. كتنقصو عليها على نار مهيله باش ما تحرقش. في هاد الاثناء كنزيد ندوزو للتقطيع ديال الفلفل ديالي كما كتشوفوا هكا. كنقطعوها قطع صغيره بلا ما نطويوها، ماشي ما نقليوها، ما نطيبوها. هكا كتجي زوينه، كتجي مقرمشه في الماكله ديالها. الا عندكم فلفله حمراء خضراء صفراء الفلافل كاملين ممكن ديروهم. بالنسبه للطماطم لاصوص ديال مطيشه الا عندكم جاهزه ممكن ديروها. صافي كي هكا. وممكن ديروا اللي بغيتو، ممكن تزيدوا البصله، ممكن تزيدوا ولا واحد غيعمرها بالحاجه اللي كتعجبو اللي متواجده عنده. انا نعمرها غير بالطون. صافي بهذا الشكل. شوفوا الطماطيشه ديالنا فين وصلت، خصها تجي عاقده. كطيب ردوا البال تحرقكم.
صافي كما كتشوفوا الطماطم ديالنا غدات، نخليوها واحد شويه، واحد 2 دقائق ونطفيو عليها باش ندوزو للتحضير ديال البيتزا ديالنا. وبقاو معايا. كما كتشوفوا البنات دابا رجعنا باش نقادو البيتزا ديالنا من بعد ما حضرنا ليها المكونات ديالها كاملين. اول حاجه كناخذوا مقلاه بحال هكا، مازال ما شعلنا عليها النار، كندهنوها بالزيت. في حالات بغات تلصق، ما الا كانت عندكم شي مقلاه ما كتلصقش ديروا ليها والو، حتى انا هذه ما كتلصقش ليا. المهم غير انا درت ليها شويه الزيت. كما كتشوفوا من بعد ما دهناها بالزيت كنكبو فيها فوقها العجين الخليط ديالي. كما قلت لكم هذه كميه ديال بيتزا وحده. الا بغيتو تضاعفوا المقادير باش تجيكم بغيتو كميه كثيره ضاعفوا المقادير. بغيت غير هاد الكميه كافياني. من بعد كنديروا الطماطم ديالنا من بعد ما تصوبت لنا، من بعد ما طفينا عليها هكا كتجيب هذا الشكل. حاولوا ما ديروهاش على الجوانب ديال المقلاة، ما تخرجوهاش على العجينه باش ما تحرق لكمش. كنحاولوا نفرقوا على هكا. حاولوا ما تضغطوش عليها بزاف باش ما تخلط لكمش مع العجينه، غير شويه غير بالخف. كنكملوا الكميه اللي درنا. انا تقريبا درت مطيشه كبيره ووحده صغيره. المهم بهذه الطريقه هاد كنديروا الفلفله، كنفرقوها نستفوها بهذه الطريقه. كنتمنى انكم تكونوا كتسمعوا صوتي حيت مشكيت عليكم ضربني البرد وبحه. صافي بحال هكا يجربوها البنات كتجي زوينه، وحتى الفلفله بهذه الطريقه كتجي زوينه بلا ما تشويها ما والو، غير قطعوها وصافي كتجي غير بحال مبخره وصافي، كتجي كتقرمش في الفم صافي. كندوزو المكون الاخر اللي هو الثوم. انا اليوم غنديرها لكم غير بالثوم، ممكن نتوما ديروها بالكفته، ممكن ديروها غير بالخضره هكا بالفلافل والبصله.
انا عندي الثوم، درت لكم الثوم. انا ما كنحيدش الزيت، الثوم كنخليها كتعطيني واحد النسمه زوينه في البيتزا ديالي، انا عن نفسي كتعجبني. صافي كنسرحوا الثوم ديالنا بهذا الشكل. كنحاولوا نفرتوه بحال هكا. جربوها البنات، هي سريعه بالنسبه اللي ما عندوش الوقت انه يقادها وعاد يعجنها، عاد يخليها تخمر ووليداتو بغاو يتعشاو ولا تشهاها ولقى المحلات سادين بحكم ان المحلات دابا كيسدو مع 8. ممكن انكم توجدوها في دقائق معدوده وبواحد السرعه اللي هي هائله. صافي كنديرو فوقها الفرماج، كنغطيو الوجه ديالها كله بالفرماج. هاد الطريقه حتى هي ممكن انكم ديروها وتدخلوها الفران بهاد الطريقه نيت. صافي كتجي على هاد الشكل كما كتشوفوا. كنشعلوها عليها البوطه، كنقصوا البوطه على الحد وكنديروه لها بحال هكا وكنغطيوها. انا ما عنديش باش نغطيها، كنغطيها غير بهذا ديال اللفه، ما عنديش غطاء كبير. المهم وبقاو معايا حتى تكمل عمليه الطهي. وهانتوما معايا فهاد ما تنساوش سمحوا لي وما تنساوش في هاد الاثناء انكم ديروا لي ابوني، واللي مازال اللي شاف هاد الفيديو يدير لي ابوني ويشوف الفيديوهات ديالي وخليو لي لايك وتعاليق، واللي دير لي ابوني شكرا، واللي كيخلي لي لايك وكومونتير زوين اللي يخطيكم. وبقاو معايا حتى نكمل البيتزا ديالي في الطهي البنات. من بعد ما نسيت ما قلت لكم بالنسبه للبيتزا، مره بداو تطلعوا عليها الا شفتوا الجوانب ديالها طابو طلعت عليهم الحموريه، عرفوا بان البيتزا ديالكم راه طابت. وكيف ما كتشوفوا بالنسبه للبيتزا ديالي انا مازال ما حمرت، شفتوا دايره هذا الشكل. مازال هي كتقيسها بحال هكا، كتقيسيها بيديك بصبعك، حاولي تقيسيها بصبعك. الا كانت نشفات عرفيها راه طابت، باقي هي نشفات ولكن مازال ما طلعت عليها الحموريه. غنتسناوها حتى تطلع عليها شويه الحموريه تعرفي بان البيتزا ديالك طابت. وبقاي معايا تنشوفوا الشكل النهائي ديال البيتزا ديالي من بعد ما طلعت عليها الحموريه كما كتشوفوا من الجناب. هذا هو الشكل ديال الطبق ديالي هاد البيتزا. المهم انا عطيت لك اللي هو مهم هو العجين، وما بالنسبه للزواق هو كيبقى الحاجه اللي عندكم واللي موجوده. بقاو معايا حتى نحطها في طبق التقديم. كتجي زوينه ورائعه. بالنسبه اللي ما قدش يصوبها كما كتشوفوا. كتجي بحال هذا الشكل، كتجي محمره، شفتوا
كنقطعوها مشات ليا شي شويه مطيشه الجناب، هاد الحموريه مزيد. المهم كتكون على هاد الشكل. كتجي زوينه. كتجي بهذا الشكل. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها. كنتمنى ان الوصفه تعجبكم وتجربوها، كتجي زوينه ولذيذه. وحتى لهنا قضى الفيديو ديالي. ولا عجبتكم الوصفه كما قلت لكم كنتمنى انكم تخليو ليا لايك وشي كومونتير، وباش تحفزوني باش نزيدكم فيديوهات جداد وزوينين واقتصاديين وفي متناول الجميع. وحتى لهنا كنقول لكم بسلامه باش منطولش عليكم الفيديو، حتى شي وصفه جديده ان شاء الله وفيديو جديد. وعندكم تنساو ما ديروش لي ابوني وصافي. كما كتشوفوا هذه وصفه اليوم، وبسلامه الى وصفه جديده ان شاء الله. باي باي عليكم.